ديربي الغضب او ديربي ديال لا مادونين، كلها اسماء ديال واحد من افضل الديربيات في التاريخ ديال كره القدم. كنتكلموا على ديربي الميلان، الديربي الاكثر شعبية في العالم، حيت الطرفين ديالو بجوج من عمالقة اوروبا. ديربي واحد كيتلعب ملعب واحد، لكن عنده جوج سميات: سانسيرو ملي كتكون داخله الميلان، وجوزيبي مياتزا ملي كتكون داخله الانتر. ديربي اللي لعبوا فيه لاعبين عظماء في التاريخ بحال الظاهرة رونالدو، زانيتي، فان باستن، باولو مالديني وبيرلو. هادشي اللي خلاه واحد من افضل الديربيات في التاريخ. الهداف ديال الديربي هو الامير الاوكراني تشيفشينكو ب 14 هدف، واكثر لاعب لعب في الديربي هو الاسطورة باولو مالديني اللي لعب 54 ديربي من 1909 حتى 2024، لعب 291 ديربي. الانتر ربحات في 83 مباراة، والميلان ربحات في 71 مباراة، وتعادلوا في 67 مباراة. واكبر نتيجة كانت في الديربي هي في 2001 فاش الميلان ربحت الانتر.